السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم أحمد مصطفى. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن غسالة زانوسي. الغسالة زانوسي الأطباق اللي هي مانوال الأكرة الخمسة برنامج. طبعا ادي البرامج بتاعتها. البرنامج اللي هو ال65 عند 65 درجة اللي هو 30 دقيقة السريع، وبرنامج 70 بتاع الحلال، وبرنامج الإيكو الاقتصادي، وبرنامج الكاسات، وبرنامج النص حمولة. الغسالة دي بتبقى العرض بتاعها 60، ارتفاع 86 وعمق 60. هذه الغسالة كبيرة جدا ممتازة، وضمان 5 سنين. سعر الغسالة بتبقى 7700 جنيه. ياريت تدعمونا بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو. شكرا لحضراتكم.